sixième édition نتاع cérémonie نتاع site espérance de Tunis.net. ديما نحاولوا نكرموا الفروع الكل نتاع الترجي الرياضي التونسي، lutte، judo، كما قلت انت، الاجيال الكل حاضره. اهداءات اللي عطيناهم الكل كانوا suite les votes نتاع les internautes نتاعنا الاحباء، que ce soit يدخلوا على ال site ولا على ال page Facebook. من كان ما جاوش الاحباء نتاعنا نتاع الترجي، زاد رواد الموقع و les pages Facebook، رانا ماناش موجودين. ريتم احزاننا في اللمة هذه، خاطر سي عبد الحسن كنا حتى نتفرج معك، راهو كان لاعبي entraîneur spécialement ال site هذايا ديما نشوف فما des critiques باهي نصلحوا فيهم روحنا، بالعكس اللي ما يحبش ال critique راهو ماهوش خدام. بادرة خارقة للعادة، وهذه الجمعية الكبيرة باش هما ب les détails هذم وقت اللي تفكروا قدماهم، معناها خلي يعرفوا الحاضر راهم مش يتفكروهم في المستقبل. وانا نفرح ياسر كي supporters ومعناها جوارات و dirigeant ات يبداو ملمومين هكا، هذا l'essentiel. انا كفرع مسؤول على فرع السباحة، هذا ثاني استدعاء استدعوني، يستدعوا les sections الكل اللي توجت، و l'Espérance معناها اسم كبير، معناها يلزمك كي تشد section اسمك تتوج بها، ونشكرهم ياسر. هذه تقرب les sections لبعضها وتقرب رؤساء les sections لبعضها. هاكم شفتوا génération تمشي génération تجي، كيما احنا كيما هما خذاو وقتهم، احنا توا وقتنا بالطبيعة، معناتها فما génération باش تجي وتاخذ وقتها، كل وقت ياخذ وقته، المفيد ان شاء الله l'Espérance ديما تبقى بخير. حاجة باهيه تخلي الواحد يزيد يخدم على روحه، ان شاء الله يقدم القدام، وعلاش les seniors عامين اخرين.